الأشخاص الذين يا هلا والله ب vlog جديد. طبعا صار مختفي ادري. انا مستعجل كلش، حاليا رايح لبغداد. خلوكم وياي، رايح لبغداد حاليا. طبعا من الجمعة انا هنا ببغداد وجاي نخدم بالموكب، واليوم احد. راح نخلص، جاي نلم الغراض مال الموكب وجاي نوزع اخر شي ثمن وقيمة ونكمل ونرجع للنجف. جاي يذبوها يا اخوي ما ياكل، ما عنده قيمه. عزلنا الموكب ولمينا غراضنا وراح نرجع للنجف. خلصت يا حرام، راحت أحلى ساعات من عمر. وصلنا لاتحاد الغرف التجارية. Hello، جاي اشتغل. كملنا، حاليا طالع. طبعا الفيديو صار تقريبا طول اسبوع اكثر اقل، يعني هالحوالي. يعني صارت رحت لبغداد قبل وفاة الامام الكاظم عليه السلام بيومين، يوم الجمعة رحت، ويوم الاحد يوم الوفاة رجعت للنجف، ويوم الاثنين رحت لبغداد اتحاد الغرف التجارية. اليوم شي يصادف؟ اليوم اربعاء، يعني صار يومين من رحت لاتحاد الغرف التجارية، واليوم يصادف اربعاء. حاليا رايح للحلاق، فخلوكم وياي. وصلنا للحلاق، حاليا جاري الحلاقة، وهذا حلاقي، احلى حلاق بالعالم. بدي اروح لك حبيبي. عادل ما علي. طبعا هذا الفيديو طول بالدراجة، مالكم علاقة به. هذا الفيديو انا اقول لكم صورته تقريبا صادف اربعاء هيك ثلاثاء، اعتقد هيك هالحوالي اربعاء ثلاثاء، ووراه الدور صادف جمعة وفاة تقريبا ايام وفاة الكاظم عليه السلام، وفاته الاحد، فانا رحت لبغداد يوم الجمعة. بعدها جيت من بغداد، يعني شفت الفيديو، رحت لبغداد دور لحد هم يلعبوا، لحد كانت عطلة الاثنين رحت لبغداد كذلك وتكملة. واليوم يصادف، يعني صادفت من هاي الجمعة الثانية، يعني صورته قبل الجمعة تقريبا ثلاثة أو أربعة، وصادف جمعة، والدور هاي الجمعة مرت، واليوم سبت، أمس جمعة واليوم سبت، يعني المفروض هذا الفيديو ينتهي. يعني صار الفيديو مخربط جدا، آسف وأعتذر، وإن شاء الله الفيديو القادم راح يكون مرتب. فإلى اللقاء، وأحبكم وأموت عليكم.